عليكم خوتنا المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن، تحياتي لكم وشكرا على الدعم ديالكم المتواصل، وشكرا على الدعم ديالكم وعلى المساندة ديالكم مع الاخوان، مع خوتنا وحبابنا. تحياتي لكم وخوتي حبابنا. حنا كنعيشوا دائما بالشعار ديالنا الله الوطن الملك تحت تعليمات ملكيه. وشكرا عليكم اخوتي. واللي بغيت نقول لكم اخوتي، انتظروا معنا فيديو لحظة العربي الجزار فاش ضربوا له القناه، نشوفوا ردة الفعل ديالو كي غتكون اخوتي. تشوفوا كي غادي في الزنقة وغادي مسكين طالع له الدم، وهو قال هو محايد، ومن بعد ما جات له مخالفة، شكاية، مخالفة كيديه. انتم اخوتي تابعونا، خليكم معنا اخوتي. المشاهدين كما كتشوفوا ردة الفعل ديال الاخ العربي ديالنا، انتم غتشوفوه دابا مسكين خلاوه محروم من القناة ديالو، غادي طالع ونازل وسامح في الحانوت ديالو وسامح في القرنه وسامح في كلشي. تابعوا معنا اخوتي la vidéo ديالكم من الاول حتى. فيهم الحق غير يربحوهم القناة ديالهم يربحوهم، وما حنا الحمد لله، راه الحمد لله ما خصنا خير، خدامين على راسنا ومتكلين على القناة ومتكلين حتى على شي حاجة الحمد لله. وراه عربي مسكين ما كيقول لهم غير partager partager partager، وفي التالي ضربوها له. دابا التصاور صح، هادو التصاور كاملين ديال الناس دابا. زلعوك صح. ها هي جاية ليه. لا غنحبس، راه حبست 3 ايام هادي. غير صور كلهم ضاربين يوم، راه سخين من ضربات القناة هو غيحيد عليكم. بلاتي امالك العربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوفوا المشاهدين ديال اسم فلوك. ما كاين لا مشاهد القناة. اليوم هذا غادي ننتقم منه، هذا اللي ضرب هذه القناة. الا عرفتيه. الا فرحتوها شوف الجاكيطه. حيد حيد ديك الحمراء ديال ها هي الحمراء اليوم غادي نهار الجمعة ضربوك العربي. دابا غنكحلها معاهم. والله الا نهار الجمعة ضربوك. غادي نكحلها معاهم اخويا اسم فلوك. والله الا حشومه عليهم. ولا غير شكون هذا اللي ضرب هذه القناة؟ لا كان راجل يجي لعندي face à face، انا نعالج شي قناة. نيشان، هذه هي الرجولة. يجي لعندي لا كان راجل النهار هذا نحيدو من الدنيا ولا يحيدني، وانا مازال غنعرفو دابا نيت. دابا خصنا نعرفوا اخي العربي. ويلات كذا اللي ضرب القناة، ويلات كنعرف كل يوم حتى ما راه يكونش من الدنيا. حتى ما يكونش عندك manager، ما فيهاش نقاش. حتى ما يكونش عندك ال manager وما يكونش عندك ادارة. انتم كتشوفوا الادارة ديال العربي اخوتي، ها ادارة اول مرة كيوريها لكم. انتم اخوتي شوف اللي بغيتوها الادارة ديال العربية. هو جا دابا الادارة باش يعرف شكون ضرب له القناة. شتي اللي ضرب، شوف اللي ضرب العربي القناة غير يخوي المغرب. معقولة. اي باش يعرفوا النيت والله. باش يعرف راسو شنو كاين. راه قاسونا بزاف. شنو قال لك رشيد دابا؟ ضربينك بواحد المخالفة. ها؟ ضربينك بواحد المخالفة غير يضربوا امها كاع. واش عرفتي الا ضربوا لك المخالفة دابا راه صافي. مشات النيت. شحال المشاهدة فيها؟ ويلي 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 10000. ويلي ويلي ويلي، اش من 10؟ لا من 10 للمشاهدة، ما تهضريش على فين غنمشيو؟ عند الحسنيه نمشيو؟ ماشي صاحبي نازروها. يا ودي السيد راه صيفطوا له مخالفة، فين غيمشي؟ حتى هو الازرو العربي. حتى هو الازرو. يا ودي راه ماشي خدمة هذه والله ما خدمة. لا ما العربي دار لهم العربي. ضربوا له حتى هو شي. شو ما صيفطلكش داكشي؟ بلاتي هو جاي رشيد. لا واش ضربوك انت شي؟ قال لي رشيد دابا انا ما شفتش. واش عرفتي الا ضربوا بين دار مشات. هاي هاي. ها شكون؟ ضربوك الانذار، انذار نشاط بانتهاك حقوق الطبع والنشر. باك باك. دابا قولوا لي دابا وشنو هما شنو علاش ضربوها؟ انا ضربوها على الشيء ديال الحسنيه. غير الحسنيه دابا صافي زمعوك. واللي فوقاش نمشي؟ دابا الناس اضربوه وتيراو فيه فراسو انت مازال واحد شحال تبا. مزيان ولكن لا دابا ملي كيهزوا على التصاور، دابا كيضربوا على التصاور. قول لهم هادشي اللي وقعنا فيه راه حشومه، الحقره بقى يضربوا ضرب القنوات، قطع الارزاق للناس، وهادي راه حشومه زعما والله. شنو بغاو عند هاد الدرويش هذا صاحبي؟ شنو ادا هذا؟ شنو دار لهم كاع؟ يا صاحبي العربي مسكين ما كيجبد حد. ما كيجبد حد، محايد وهادي. ها انتم. اش بغاو عند العربي مسكين؟ يلا بغينا كلشي partager العربي. والله اخويا العربي حنا معاك اخويا. وجه لهم العربي شي تحيه، وجه لهم. المهم غير دعيت انا ما يضربوها. والله العربي بغينا نمشيو نتفرجوا في الماتشات. اش من ماتش اصاحبي؟ واش السيد ضربوا المشاهد؟ انا كلشي اش درنا لهم حنا. اش درت؟ وجه لهم، قول لهم شنو درتي. لا عنده ها باش غدير live، دير live يزلعوك دابا. مشكلة والله تا مشكله. اش بغاو عند العربي اصاحبي؟ ها انت اخويا العربي قال لك انا اللي خرجت عليك. يلا اخويا انا كنقيل ندعم فيك اخويا، قال لك خرجت عليك. ها انت اخويا هضر معاهم. الله يا مصير.